للشعب، للنواب اللبنانية. لك قل لي فرنك ابيض مبخوش من 50 سنة ما تبرع لهم. ليه؟ بتحب توجه لهم شيء رسالة للنواب تبع البلد؟ يعني الله يطول بعمرهم، كلهم حرامية، كلهم نصابين، كلهم محتالين، معطرين هالعالم. نعم. باي نائب سألين عنك وعنا؟ صحيح. مين هو؟ تحب تمضي معنا نحن العريضة اللي بتقول انه نحن نرفض تعطيل الدولة، بدنا امن، بدنا حكومة، وبدنا برلمان؟ لك يا ابني انت قد ايه عمرك؟ 25. انا عمري 70 سنة، بعدها هي ذاتها ما بتتغير الا الاعلانات والصور. ابوه نائب بده يجي الابن حتى نائب. هون. نعم. ابوه وزير بده يجي ابوه الابن وزير، وراثه. نعم. اب ما عملته هالهدي هذا كله ما لنا. ما حلو. ما بيزبط لحال عوجه. تحب تمضي معنا او لا؟ والله خطي ما اذا بيعجبك خطي وين بدك مثل تحت الاسم. تحت منه. تحت منه. نعم.